اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. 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 اللهم اجعلنا من الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين.